الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. بادئ ذي بدء أود أن أقرأ أمامكم قصيدة اسمها رامتنا تاج رأسنا من شعري ونظمي أنا. أقول فيها: رامتي يا مهد العز والعظم قد كرمت بأحمد عيسى وسلمان، فعش يا صديقي بكرامتي ومحبتي قدس الإنجيل والحكمة والقرآن. مسيحي درزي ومسلم إخوة حشد على زرع الفضيلة والإحسان. عشق ثرى أديمك يجمعنا حتى وإن اختلفنا بالآراء والأديان، وكل زهرة في روابيك يا رامتنا أجمل من الدر والياقوت والمرجان. حب أرضك يفوق كل محبة وزيت زيتونك من الطهر والإيمان. فذرة تراب من جنانك أغلى وأحلى من التبر الخالص والجومان. مجد أهلك في العلياء قد اعتلى وسل عنه في سائر الأوطان. نور الحضارة في سمائك شعشعة منبع لنهر العلم والأدب والبيان. قوم إذا طرقت بابهم لنخوة فابشر، فالرامة هي منارة الشجعان. زأر الحيدر في الفضاء زأرة أرعدت الأرض بالجبال والوديان. صون العرض والأرض شيمتنا نتصدى للعدا في وجه الطغيان. نذود عن الحمى والدار والجار من شر كل حاقد حسود وعدوان. كل أهليك يا رامتنا إخوة حتى وإن جارت عليك مصائب الأزمان. فأنا أبسط يدي فهات يدك، فأنا أبسط يدي فهات يدك لنزرع السلام والوئام بين الخلان. مبجلة وببارك.